يمه، لك هذول منين طلعوا؟ ها؟ لك شنو هالازدحام؟ منين جو هذول؟ اخويا. لك انتوا ايش رايدين؟ انزل عيني، ماكو شيء يسوى تنتحر. ولكم انتحار ايش؟ لك ولوا امشوا روحوا منا، امشي. هذا خسر كل شيء خطية، ما بقى له شيء، أكيد راح ينتحر. صور اخوي صور، لا ننشره على النت، راح يعرضوه على التلفزيون. لك بابا انتحار ايش؟ لكم روحوا منا، هاي شلون شغله يا ربي؟ اخوي انزل جوا، ماكو شيء يسوى، انزل. وفو ينتحر. شنو مشكلتك أخويا؟ ولكم بابا روحوا منا، لكم انتحار ايش؟ يا الله، لك هاي شنو؟ لك ايش راح اسوي انا هنا؟ قائل ابني لا تنتحر، ابني باوع شنو مشكلتك؟ احنا راح نساعدك بس انزل. سيدي انا ما اريد انتحر يا معود، ماكو انتحار، انا اريد انزل، ما دا اعرف شلون انزل. باوع لا تنتحر ابني، لا تنتحر. اخويا ليش تنتحر؟ ممكن توضح لنا بدون زحمة؟ لك بابا انتحار ايش؟ مو قلت لك ماكو انتحار، امشي روح منها. اي يا الله شلون شغله، ليش خلوني انتحر؟ لا اقول لك ماكو انتحار. انت تنتحر على مود الازمة الاقتصادية؟ لك با هذا ليش يقول لي اقتصاد ما اعرف شنو، لك روح منا ماما. ما اعرف ليش سنان ماخذ هالصور، بس اكيد راح اعرف شنو السالفة. خلي بس يدعي انه ما يطلع شي ورا هاي الصور. أعزائي المشاهدين، لدينا خبر عاجل، هناك شاب يحاول الانتحار على شرفة عمارة والشرطة تحاول إيقافه. ماما هذا مو وائل؟ لك بابا انتحار ايش؟ مو قلت لك ماكو انتحار، امشي روح منها. اي هذا وائل، اي هو هذا ايش دا يسوي؟ اقول لكم هذا مو وائل؟ يبو. اي والله هو. اي والله وائل. فوقاتها ملابس هم. هذا ايش عنده هناك؟ هذا شنو دا ينتحر؟ والله مستحيل هاي. يلا اخوان، يلا انتم تعرفون شغلكم. تمام، هنا زين يمكن. اي وائل، باوع ابني، الاطفائية هم جتي، تعال لا تنتحر، تعال يلا، تعال انزل يلا. سيدي انا ما اريد انزل، ما اريد انتحر، سيدي انا اريد انزل بس ما اقدر شلون. تعال انزل، تعال تعال يلا تعال. تمام سيدي راح انزل اني، بس على مودك انت انزل، تمام؟ يلا بننزل، يلا يلا يلا، انزل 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 انزل. ماما. اخ قلبي. ماما. ماما ماما ايش بيك؟ قومي ماما. نزلت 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 نزلت. إيه الحمد لله يا ربي، الحمد لله. ماما ماما اقعدي اقعدي، وائل ما بي شي، يلا اقعدي. اخوك ما بي شي. اوف والله كلش خفت عليه، قلت حيصير له شي الوائل، كلش خفت، قلت راح الولد. أنا هم عمو نوري متت هنا، متت كلش خفت عليه. والله الله لطف بيه. اخواني هذا شقه ما ابليس، كل شيء ما يصير عليه وائل، لا تخافوا. أعزائي المشاهدين، نعرض لكم أكثر فيديو انتشر على مواقع التواصل الاجتماعي، وهذا هو المقطع. القوات الأمنية وصلت إلى المكان وحاولوا إنقاذ الشاب الذي حاول الانتحار. لك وائل انت ايش عندك هناك؟ شنو انت باتمان لو سبايدر مان؟ ما تقول لي ايش عندك هناك؟ صعدك. ناين نسيب ناين. شو العلاقة؟ أنا أشتغل بتغليف الحيطان، كنت أفحص هناك أشوف شنو المواد اللي أحتاجها. باع الحلق باع. من شو وقت تشتغل بتغليف الحيطان وائل افندي؟ ها؟ ايه. اني هاي اختي العامل كان ناسي يجيب الغراض على مود هاي. ها صدقنا على اساس. اسكت لك كذاب. اوف ابني كلش خوفتنا، عبالي تنتحر وقعت فقدت اني. شنو هالحكي ماما؟ اي وين عاد؟ شو وقت يجي هاليوم؟ يا ريت.